Oui سكان المملكة. اوه راهم في partie تاع هوكي، شراهم يشوفوا؟ ايا في ميزكم شراهم يشوفوا؟ واحد عرض الزواج على وحدة في كاميرا. بصح خويا راك كاع مبهدل روحك، قالع تريكو، شعرك مغوفل، au moins ستيكي روحك شوية. على حساب الشوفة ما غاديش تقبل، راهي تحوس على ثغرة باش تهرب. ناضت سقمت روحها وتهرب. كانت باينة كانت باينة، كشفت روحك قدام stade complet. هذيك ال mascotte تحسب كان على بالها بلي غادي تقول لها لا، غيب شوية قاعد يولي l'arrière. فاق لهم قبل كاع ما يبدو. هيا نتوما اش غادي يصرى معاكم؟ proposa لها وتغاشت. هادي نتعلموا منها درس، الا راك باغي ت proposer لوحدة ديرها فوق tapis، تاني تغاشى لك وطيح على راسها وتفقد الذاكرة وتنوض تقول لك شكون انت. هذا غادي ي proposer لها في الهواء الطلق، البلاصة شابة اللي راهم فيها، بصح هاد الرقصة والتنقاز ماشي شباب. كلي تشوكت، هيا ال corps تاعها réagit وحده كيما هاكك. الرتبي في الارض الرتبي، تعشي تاني طايحة من الجبل ولا هيا عقد بي بلاصة. هيا انت ما تحشمناش، ويو خاتم طاح في البحر. لا هذا باينة راهي ترشق بيها، impossible يكون هذاك هو الخاتم، باينة راه غي زعق معاها با يخلعها. بصح مليحة هاد اللقطة، تستيها باه تشوف الا راهي تحوس عليك ولا راهي تحوس غير على الخاتم، هكا تعرف الا راك مع زوجة ولا راك مع عروسة. هذا جبد الخاتم تاع الصح، قلت لكم راهي ترشق. لا هذا الا هدر شراني نخمم، هذا بنادم مهبول متالي. هي والله لا هي، لا هذا غادي يخلعها خلعة تاع كلاب، لعبها زعما la police غادي يقضبوه، وكي هي تغفل ي proposer لها راه يجبد الخاتم دروك، مازال ما تحلبتلاش و la police راهم عاد لاعبينها sérieux. اوه ها هذاك شافته راهي مشوكيا، بلوكاها يا محينك، صاي الشيرة راهي traumatisée à vie، سالو عراكو كاع هادشي وما تقبلش. هادو couple راهم في حانوت، شا غادي ي proposer لها بقرعة jus ولا شاه؟ هذا واحد عند la caisse، اوه عنده كابوس، صاي فهمت شرا مخطط. لا هادي احمق خطة لطلب الزواج في هاد الفيديو، سما غادي هاكك ويدور ي proposer لها، هذا دارها. problème دعوة كبرت وصلت حتى الاخبار تاعهم، هيا عاود proposa لها في بلاصة خير. في الاخبار سقساوها على دار هاكك، هو ما على بالهش كاش ما كان كالي ولا بينت له يدير هاكك.